ثم عرشه كان على الماء، موضوع الماء، خلق القلم وخلق اللوح المحفوظ وقال للقلم اكتب كل شيء هو كائن إلى يوم القيامة، فكتب القلم في اللوح المحفوظ. قال ربنا عز وجل إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم. من هذه الأشهر 12 هنالك 4 حرم. هذه ال4 الحرم قال عنها الله عز وجل ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. يحذرنا الله عز وجل من أن نرتكب المعاصي وجميع أنواع ظلم النفس ثم ظلم العباد في هذه الأشهر. لماذا؟ لأن الأشهر هذه يتضاعف فيها الإثم والعياذ بالله، يتضاعف كثير. كل واحد يقوم بمعصية في هذه الأشهر 4 فإنها تتضاعف كثيرا، يجدها يعني شباب سيئات والعياذ بالله. ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. الله عز وجل يقف في صف المتقين الذين حققوا التقوى أن يجدك الله حيث أمرك ويفتقدك حيث نهاك. قلنا إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا، وهذا الأمر أيها الإخوة الكرام التحليل وتحريم الأشهر هو موقوف على الله عز وجل وعلى نبيه. ما يقدرش أي إنسان كائن من كان أو دولة أو سلطة تشريعية أو تنفيذية أن تحلل أو تغير أو تتلاعب في هذا الزمان. انظروا إلى العرب في السابق كانوا يتلاعبون في هذه الأشهر، فقد قال الله عز وجل إنما النسي زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما. العرب في الجاهلية ماذا كانوا يفعلون؟ كانوا هذه الأشهر يتلاعبون فيها ويغيرونها ويجعلونها عاما. يقول لك هذا العام راهو محرم وفي هذا شهر حرام، عام الجاي يغيروه يبدلوه. صفر ساعات يجعلوه محرم، ساعات ما يجعلوش محرم، ساعات يحرموا الأشهر المتتالية كربيع الأول وربيع الثاني وجمادى الأولى وجمادى الثانية، ساعات ما يحرموهاش. فجاء النبي صلى الله عليه وسلم ليضبط هذه الأمور. فليس التحليل والتحريم لهذه الأشهر جائز لأحد، بل إن الحلال والحرام كله إلى الله ورسوله والمجتهدون من العلماء. المجتهدين من العلماء في تلك الإحلال والسنوات في نازلة جديدة والإحرام راهو إنما يعني تزود بالملكة الفقهية التي تعلمها من النبي صلى الله عليه وسلم ومن صحابته. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله. هذا دليل ثاني أن الإنسان ما عندوش دخل في الحلال والحرام. قال
فحمد الله وأثنى عليه وقال: ألا إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض. مدام جاء النبي صلى الله عليه وسلم وفقوا أنه راح يحج في يوم ذي الحجة، يعني في شهر ذي الحجة، فإن الزمان يعني سيرجع كما وضعه الله عز وجل. راح يبدأ كل شهر محرم يعين في مكانه. إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض. السنة 12 شهر. بين النبي صلى الله عليه وسلم أن السنة فيها 12 شهر قمري، منها 4 حرم. كيف 4 حرم؟ 3 متواليات. قال 3 متواليات. شكون هما 3 أشهر متواليات ورا بعضهم؟ قال ذو القعدة، ونقدر نقولوا ذو القعدة بالكسر أو بالفتح، ذو القعدة أو ذو القعدة، وقال وذو الحجة أو ذو الحجة، والمحرم. هذوما 3 جايين ورا بعضهم، ذو القعدة وراها ذو الحجة وراها محرم. وقال ورجب مضر، أي رجب سبقوا إلى قبيلة مضر، وسنتعرف بعد ذلك لماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم أو ذكر هذه القبيلة في هذا الحديث. قال ورجب مضر، أصبح عندنا 4 أشهر حرم: ذو القعدة، ذو الحجة، محرم، ورجب. قال عنه النبي صلى الله عليه وسلم الذي بين جمادى وشعبان، لأنه كانوا في العرب في الجاهلية يغيرون حتى أسماء رمضان، يحطوه هو رجب وغير ذلك. ثم سأل النبي صلى الله عليه وسلم في ذلك اليوم الصحابة، قال: أي يوم هذا؟ قال: فسكتنا أو حتى ظننا أنه سيسميه بغيره. سكت الصحابة وعلى بالهم يوم النحر، لكن هذا تأدبا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وينتظرون منه أن يجيبه. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: أليس يوم النحر؟ يعني هذا اليوم يوم النحر؟ قالوا: بلى. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: أي شهر هذا؟ شهر نراكم فيه بركة، أي شهر هذا؟ قلنا: الله ورسوله أعلم. فسكت حتى ظننا أنه سيسميه باسم غير ذي الحجة. فقال ثم بعدها قال: أي بلد هذا؟ المكان الذي فيه. فسكت الصحابة وسكت النبي صلى الله عليه وسلم، ثم قال: أليس هذا يوم النحر؟ وأليس هذا يوم أو شهر ذي الحجة؟ وأليس هذا البلد الحرام؟ وفي رواية: أليست هذه البلدة؟ ثم ماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم بعدها؟ أراد أن يبين الأحكام التي جاءت من أجلها هذه الأشهر، فقال: فإن دماءكم وأموالكم وأعراضكم حرام عليكم كحرمة يومكم هذا، كما اليوم هذا العيد الأضحى، كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا، شهر ذي الحجة محرم، في بلدكم هذا، البلد الحرام اللي هي مكة يحجون إليها، فهو بيت الله المحرم. وأنتم، يعني يخاطب الصحابة النبي صلى الله عليه وسلم ويقول لهم: وأنتم ستسألون عني يوم القيامة، فماذا أنتم قائلون؟ ماذا قال الصحابة؟ قالوا: نشهد أنك بلغت وأديت. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت وأديت. فرفع النبي صلى الله عليه وسلم سبابته وأشار إليهم وأشار إلى السماء بعدها، ثم قال: اللهم اشهد، اللهم اشهد، اللهم اشهد. على بالكم ليوم القيامة الله عز وجل ينادي جميع الأنبياء والمرسلين ويقول لهم: ماذا أجبتم؟ يخبرهم: هل بلغتم الرسالة وكذا، ويشهد عليه. يجيهم كل واحد شهيد، ويجيبوا الشهداء يعني، ويشهدون أن كل رسول قد بلغ وأدى أمانته. قال النبي صلى الله عليه وسلم: وأنتم ستسألون عني فماذا أنتم قائلون؟ قالوا: نشهد أنك قد بلغت وأديت. فرفع سبابته إلى السماء يشير إليهم، ثم قال: اللهم اشهد، اللهم اشهد، اللهم اشهد. ثم أخبرهم النبي صلى الله عليه وسلم بأنه راح يجي بعده فتن عظيمة. قال: لا ترجعوا بعدي
كفارا يضرب بعضهم رقاب بعض، وليبلغ الشاهد منكم الغائب حتى اللي ما حضرش لازم تبلغوه، فرب مبلغ اوعى من سامع. قادر واحد لو يريح معانا في المجلس ويسمع لكن ما يستوعبش، صحيح تروح تبلغها واحد اخر قادر ثاني كي يسمعها يفهمها اكثر، لانه تختلف هذه العقول بين الناس اثناء السمع واثناء الادراك واثناء الفهم. ايها الاخوه الكرام، هذا الحديث جاء يبين لنا ان النبي صلى الله عليه وسلم في حجه الوداع قد وضع الاشهر الحرم وبينها، وبين ان الدماء والاعراض والاموال محرمه في تلك الاشهر، ان الزمان منذ جاء النبي صلى الله عليه وسلم قد استدار وصح، ما بقاش تلك الاشهر متلاعب فيها. منذ جاء النبي صلى الله عليه وسلم اصبحت صحيحه. ايها الاخوه الكرام، هذه هناك قبيلتان، قلنا رجل مضر. لماذا سمي رجل مضر في هذا الحديث؟ كانت هناك قبيلتان عظيمتان. قبيلة تسمى ربيعة، كانوا يعتقدون أن شهر رمضان هو شهر رجب، بين شعبان وبين شوال. وكانت قبيلة مضر هي التي تعتقد أن رجب في مكانه الصحيح، هذا اللي بين جمادى وبين شعبان. فالنبي صلى الله عليه وسلم قال ورجب مضر، أي يبين أن هذه القبيلة كانت على حق، وأن القبيلة الأخرى فإنما كانت مخطئة في أو تعديل الأشهر. فقال بعدها الله عز وجل فلا تظلموا فيهن أنفسكم. قلنا الظلم راه حرام، ظلم أن يتعدى الإنسان على نفسه وعلى خالقه بالشرك وغير ذلك، هو الظلم الأكبر، ثم يتعدى على العباد، يأخذ حقوقهم ويتعدى على أموالهم وأعراضهم، هذا كله من أبواب الظلم. فقال الظلم حرام فلا تظلموا فيهن أنفسكم. الله عز وجل في الحديث القدسي ماذا يقول؟ يقول عن الظلم قد حرمه على نفسه، قال إني حرمت الظلم على نفسي. هذا ظلم محرم، الإنسان يراجع نفسه. أيها الإخوة الكرام، يوم القيامة تأتي المظالم، ويأتي الإنسان ربما يأتي بجبال من حسنات، بجبال حسنات كبيرة، ثم يأتي الناس ليأخذوا مظالمهم منه، فيأتي فلان يأخذ مظلمته وفلان يأخذ مظلمته ويأخذون من حسنات، يوم لا ينفع مال ولا بنون. ما كانش مال والبنون تقول قد قرأنا ونقد، ثم حسنات يأخذون من حسناتك، فيرجع الإنسان مفلس والعياذ بالله. تخيل الواحد يجيب حسنات، يصلي ويصوم وأكل مال فلان وتعدى على فلان، ثم يأتي يوم القيامة ويصبح مفلس. فأيها الإخوة الكرام، نحن الآن في شهر الله المحرم، شهر المحرم، هذا أول شهر في السنة لهاجر فيها النبي صلى الله عليه وسلم. الإنسان في كل عام يحاول يشدد نفسه ويراجع نفسه مع هذه الأشهر، ويحاول ثاني يحط نقاط على الحروف في من ظلمه. فكان بعض الصالحين يقول لابنه، يقول له عنده مراحل كبيرة من الابتلاء والفقر وكذا، قال له ولده كيف احنا نصلي ونصوم وكيف لنا هذا؟ فيقول له ربما هي دعوة مظلوم في ليلة، قادر يكون ظلم واحد في ليلة، فالله عز وجل يمهل ولا يمهل. الإنسان ما يرجعش حق أخيه وما يطلبش منه سماع في الدنيا، فإنه الله عز وجل قد يمهله ولا يهمله. أيها الإخوة الكرام، قال الله عز وجل فلا تظلموا فيهن أنفسكم. راجعوا أنفسنا في الأشهر الحرم، محرم، ذو القعدة وذو الحجة ورجب. الإنسان ما يرتكبش فيه المعاصي، يحاول يبعد عن المعاصي، لأن الإثم بجميع أنواعه يتضاعف في هذه الأشهر. بيت الله المحرم كذلك الإنسان
يروح عمره ولا الحج فإنه يعني لا يجوز الضرب فيه وما يتعداش على جميع المعاصي. قال الله عز وجل: ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. يأتيك العذاب يعني الإنسان يتجرأ في أنه يذهب إلى بيت الله الحرام ويرتكب المعاصي. أيها الإخوة الكرام، كان النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الشهر يعظمه تعظيما شهر الله المحرم، وكان يكثر فيه من الصيام كثيرا، وكان يصوم فيه الشهر العاشر أو اليوم العاشر من هذا الشهر، وهو يوم عاشوراء. يوم عاشوراء راكم تعرفوا القصة ماذا حدث. نبي الله موسى عليه السلام بعد أن قتل تلك النفس وتاب عليه الله عز وجل وعفى عنه، ذهب إلى مدين هاربا من فرعون وجنوده، ثم يعني من الله عليه في تلك السنوات العشر بالزوجة وبالأولاد وبالعمل. ثم رجع النبي صلى الله عليه وسلم نبي الله موسى لما وصل إلى الوادي المقدس في مصر، نجمعوا التبرعات لفائدة مسجد معاذ بن جبل في عين سنور بلدية مشروحة سكراس. مسجد معاذ بن جبل عين سنور بلدية مشروحة سكراس. قلنا رجع نبي الله موسى ووصل إلى الوادي المقدس، ذلك الواد بمصر طور سيناء قرب الشجرة المباركة. ناداه الله عز وجل: أي يا موسى إني أنا ربك. سمع الله عز وجل يكلمه، ليس بينه وبينه ترجمان. ثم أخبره الله عز وجل أن يخلع عليه وقال له: وما تلك بيمينك يا موسى. الله عز وجل أعلم باللي يرى عصاه ويمشي به، لكن هذا أسلوب في التعليم كما الأستاذ في المدرسة يعنده الإجابة، لكن يستقصي الطالب حتى يشغل انتباهه ويدل عصب ذهنه. كذلك الله عز وجل قال له: وما تلك بيمينك يا موسى. قال: هي عصاي أتوكل عليها وأخش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال: ألقها. ألقاها أصبحت حية، وفي آية أخرى أصبحت يعني ثعبان كبير. فقال: خذها ولا تخف. أوجس منها نبي الله موسى يعني خيفه. قالوا: خذها ولا تخف، لا يخاف عندي المرسل. فأخذها فرجع عصا، ثم رجع إلى فرعون. قالوا: قل له قولا لينا، اذهب أنت وأخوك هارون فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. نبي الله موسى كان ما يقدرش يتكلم اللغة المصرية. لماذا؟ لأنه قعد 10 سنين في أهل مدن لغة أخرى. نقول واحد يكون يروح مثلا دولة أوروبية وينسى اللغة العربية الحديث، يصبح الحديث تاعه صعب ما يقدرش يفهم. كذلك نبي الله موسى قعد 10 سنين في بلاد مدين، اللهجة المصرية لا تصعب عليه أن يوصل الحديث. فلما رجع قال: خير ابعث معي أخي هارون. ما كانش جا واحد ضرب فينا قال: أخي ما تبعثوش معايا رسول، روح واحد يا رسول. لكن الأنبياء قلوبهم صافية، فأرسل معه أخاه هارون هو أفصح مني لسانا، يتكلم بلغة جيدة. فرجع وقال لفرعون، قال له: قولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. هذا أسلوب الدعوة، أنه الإنسان يجي يدعو إلى الله يدعو بالتي هي أحسن. ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. يجيش الإنسان يبدأ يكون فضل غليظ، ولو كنت فضلا غليظا الغليظ القلب ينفض من حولك. هذا أسلوب في الدعوة. فقول له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. يجاوب بينوا الآيات، ألقى العصا فإذا يفعل المبين قال هذا سحر. ثم أتاهم بالآيات، منها الدم ومنها القمل ومنها الجراد، كلها آيات مفصلة. لكنهم كذبوا واستكبروا ورأوا كل آية يقولوا: يا أيها الساحر
لو يرجعوا يزيدوا معاهم يجبروا على الكفر. فقلنا رأوا من الآيات فقاموا ذلك اليوم يوم الزينة، وأتى فرعون بسحرة كبار السحرة في المدينة، وأرادوا أن يقابلوا نبي الله موسى عليه السلام. فوقع ذلك المشهد العظيم أن ألقى السحرة عصيهم وحبالهم، وخيلت إلى موسى أنها تسعى فأوجس خيفة، يعني ألهمه الله عز وجل أنه لا يخاف، وألق ما في يمينك تتلطف أو تأكل ما يافكون. فألقي السحرة سجدا وآمنوا، قالوا آمنا برب هارون وموسى، آمنوا به، وقطع لهم أيديهم وأرجلهم خلاف وصلبهم في جذوع النخل فرعون. ثم بعدها أوحى الله إلى نبيه موسى عليه السلام أن اسري بعبادي ليلا. نسمع الأذان ونكمل إن شاء الله. أشهد أن محمدا
وضع يعني المسجد يعني فصل النبي كان رقم حساب امرأة حلفت بذلك ولم تستطع أن تصوم فتسأل ماذا تفعل؟ أول حاجة هي الإطعام قبل الصوم. الإطعام قبل الصوم، إلا أنه الإمام مالك خل في ذلك، قال أنه عقوبة هذه يعني الكفارات هذه راح عقوبة جانبة تعاقب. الإنسان اللي عنده ضرائب يقول وضع 10 مساكين، مسكين واحد 15 10 150 من أوسط المطاعم، شيء بسيطة يقول يحمل الصيام يجي أصعب. والعكس الإنسان يمال في صوم وكذا وما عندوش المال، يجي دراهم ما يخرج دراهم يجي أصعب. هذا رؤية الفقيه الإمام مالك رحمه الله. قلنا امرأة حلفت بالله ولم تستطع تصوم فتسأل ماذا؟ تطعم 10 مساكين. أيها الإخوة الكرام، قلنا نبي الله موسى عليه السلام ماذا حدث في ذلك الليلة؟ ناداه ربه وقال له اسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر، فذهب ببني إسرائيل واتجه نحو البحر، فسمع فرعون وأتبعه بجنوده، فلما وصلوا إلى البحر العدو وراءهم ليل مظلم والبحر أمامهم، ويعني أصبح بركة مخلدة البحر أمامكم والعدو وراءكم فإن المفر. فمن يقين النبي الله موسى عليه السلام أنه قال كلا إن معي ربي سيهدين، كلا إن معي ربي سيهدين. فأوحى له ربه أن اضرب بعصاك البحر يعني فانفلق، فكان كل فرق كالطود العظيم كالجبل العظيم، وسار موسى ومن معه، ولما يعني أتبعهم فرعون وجنوده حل عليهم الغرق، فكلا أخذنا بذنبه، قال الله عز وجل فمنهم من أغرقنا. فهذا اليوم يوم الذي تحقق فيه هذا النصر العظيم بين موسى عليه السلام وبني إسرائيل وبين فرعون وجنوده، فكان في يوم عاشوراء. فورد الحديث أنه عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة أي المدينة المنورة، فرأى اليهود تصوم هذا اليوم، رأى اليهود يصومون هذا اليوم، يوم العاشر من شهر محرم. فقال لهم النبي صلى الله عليه وسلم ما هذا؟ فقال اليهود هذا يوم صالح نجى الله فيه بني إسرائيل من عدوهم، فصامه موسى. فقال نبي محمد صلى الله عليه وسلم قال أنا أحق بموسى منكم، فصامه النبي وأمر بصومه. هنا نلقوا نقطة، أنا لقيت منذ أيام الشباب طرحوا علي سؤال هذا، قالوا لي كيف ما النبي محمد صلى الله عليه وسلم يشرع لنا دين تاع الصيام انطلاقا من قول يهود وكذا ولم يأمره الله عز وجل وكذا. هذا فهم غلط، لأن النبي صلى الله عليه وسلم في الأحاديث وردت أنه كان يصوم ذلك اليوم يوم عاشوراء قبل أن يسأل اليهود. قبل هذا الحديث هناك أحاديث بيّنت أنه كان يصومه وأنه شرع قبل أن يشرع رمضان. وهذا اليوم هو يوم عاشوراء، أمر النبي صلى الله عليه وسلم بصيامه. كأن رواية أخرى قالت الربيع بنت معوذ رضي الله عنها قالت أرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم غداة عاشوراء يعني صبيحة عاشوراء اليوم العاشر من محرم إلى قرى الأنصار قائلا له النبي صلى الله عليه وسلم من أكل اليوم منكم فليتم بقية يومه، لكلا يكمل صيامه، أو فليصوم بقية يومه، ومن أصبح منكم اليوم صائما فليتم صومه. قالت الربيع رضي الله عنها فكنا نصومه، فضل هذا اليوم كنا نصومه ونأمر ونعود صبياننا على صيامه.
نصوموش غير احنا اللي نصوموا، نعودوا صبياننا منذ يعني سنوات، منذ امر النبي صلى الله عليه وسلم بصيام هذا اليوم ان نعودهم على صيامه، حتى كنا نجعل لهم اللعبه من العهن، يعني من الصوف يلعبون بها اذا بكي الاطفال من الجوع حتى يتعودوا على صيام هذا اليوم. فهذا هدي النبي صلى الله عليه وسلم. رواية أخرى كذلك في صحيح مسلم من حديث ابن عباس رضي الله عنهما، قال النبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، اليهود والنصارى يصومون هذا اليوم، يصومون هذا اليوم، اليهود والنصارى يصومون يوما ويعظمون يوم عاشوراء. قالوا: أي كيف تصومه وتعظمه يا رسول الله؟ واليهود والنصارى علمنا أنهم يصومونه. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لئن عشت إلى قابل، إلى قدحي، إلى العام المقبل، لا أصومن التاسع والعاشر، صوم التاسع والعاشر يومين حتى يخالف اليهود والنصارى. فلم يقدر النبي صلى الله عليه وسلم بعد ذلك العام، وانتقل إلى الرفيق الأعلى صلى الله عليه وسلم. وهنا ماذا نفهم من هذا الحديث، حديث ابن عباس رضي الله عنه؟ نفهم عقيدة الولاء والبراء. احنا خصوصا احنا في زمن او في عصر مختلط مع الكفار ومع اليهود وغير ذلك عبر مواقع التواصل الاجتماعي، العالم اصبح قرية صغيرة. فهذه يعني النبي صلى الله عليه وسلم اراد ان يبين عقيدة الولاء والبراء، اننا نخالف المخالفين، اهل الشرك واهل البدعة، لازم نخالفهم، فحتى تكون للمسلم أو للأمة عزة وهوية. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لئن عشت إلى قابل من العام المقبل لأصومن التاسع والعاشر، يخالف اليهود والنصارى وليجعل لهذه الأمة هويتها الخاصة، لتتميز الأمة وتتفاضل الأمة على أعداء الله عز وجل. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لليهود: أنا أحق بموسى منكم، نحن المسلمون كلنا ونبينا أحق يعني بنبينا موسى ونبينا عيسى وإبراهيم وداود وسليمان وغير ذلك من الرسل على اليهود والنصارى. فما رواه البخاري ومسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أنا أولى بعيسى بن مريم في الأولى والآخرة. قالوا: كيف يا رسول الله؟ قال: إن الأنبياء إخوة لعلات أمهاتهم شتى ودينهم واحد. إخوة لعلات يدل يعني الإخوة يكونوا لأم واحد والآباء متفرقة، هذا يسمى إخوة لعلات. فالأنبياء كلهم إخوة يعني لأم واحدة، وشو الإسلام. أنبياء عندهم أم واحدة وهو الإسلام والتوحيد. وبينا قبل يعني في الدروس أنه الأنبياء كل دينهم الإسلام والانقياد. الله عز وجل أخبر عن نبي إبراهيم وإسماعيل: وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك. يعقوب عليه السلام: أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. هذا هو دين الإسلام. وكذلك نبي الله موسى، وقال النبي: نحن أحق بموسى من اليهود والنصارى. فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم موسى وأعلن عن عقيدته بأنها الإسلام، قال في سورة يوسف: وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين. هذا هو دين الله عز وجل الإسلام، بل هو دين الجن. الجن ماذا قالوا في سورة الجن؟ قالوا: وإن منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك قد تحروا رشدا. ولذلك ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. ما يجيش واحد يقول لك أو كيف يقول لك الموحدين يقولوا لا إله إلا الله، يقولوا لا إله إلا الله ولكنهم يهود يؤمنون بموسى ولكنهم يؤمنون بعيسى ولا يتخذونه شريكا، وموجودون الآن في إفريقيا، في جنوب إفريقيا وفي أماكن من العالم. وقل
هم يسمعوا بلكي النبي طه محمد صلى الله عليه وسلم انتشرت الرسالة لكنهم بقوا على دينهم. هل هم يعني مسلمين راح يدخلوا الجنة ولا النار؟ ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. والنبي صلى الله عليه وسلم أخبر في الحديث الصحيح حديث مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: والذي نفسي بيده لا يسمع بي أحد من هذه الأمة يهوديا أو نصرانيا ثم يموت ولا يؤمن بي وبالذي أرسلت به إلا كان من أهل النار. يعني إذا واحد وصل له الخبر وكيشتكت العقيدة تاع التوحيد، توحيد تاع عيسى نبي والله واحد، فعندما يصل باللي وصلت رسالة النبي صلى الله عليه وسلم منتشرة باللي جاء ولم يؤمن به فقد يعني أصبح من أهل النار ولن يقبل منه في الآخرة. الآية كذلك هناك آية في سورة النساء: إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله. يقول يفرق بين نبي ونبي من غير نبي واحد، ويقولون نؤمن ببعض يعني بعض الأنبياء ونكفر ببعض، ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيل، أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. ذلك جاء يوم عاشوراء، كيف ما راح يكون يعني الناس عليه في هذا اليوم. الناس في هذا اليوم أيها الإخوة الكرام تنفرد إلى 3 أصناف. كاين الروافض يبداو يظلموا ويبداو يعني يشدوا نفوسهم من أهل الشيعة، قد جعلوا عاشوراء مأتما عالميا. هم راهم يجدوا الأحزان بأنهم غدروا، يعني أسلافهم قد غدروا بالحسين رضي الله عنه ولم ينصروه وقتل، هكذا يعتقدون في العراق. فيقومون ببعض البدع. هذا هو بدعة ضلالة، هذه بدعة كارثة، هذه كل صاحب بدعة في النار. بدعة يجيبون في بدع ينادون يا حسين وأمور اللطم. إذا كان اللطم يعني النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس منا من لطم الخدود وشق الجيوب ودعا بدعوى الجاهلية. هما هذه داروها بدعة ودخلوها يعني في دين. وكذلك هناك فرقة تسمى فرقة النواصب. هذه فرقة تحيي حتى يوم عاشوراء، وهذه تعادي السيد علي رضي الله عنه وكرم الله وجهه وآل البيت، ويظنون يعني يميلون مباشرة إلى معاوية وطلحة والزبير بن عوام أثناء قتالهم مع علي رضي الله عنه في مقتل أو في حادثة مقتل عثمان رضي الله عنه. فأيها الإخوة الكرام، هذه نصيحة إلى شبابي. والله كاين هنا في صراط واللي يحكي معاهم يعتقدون اعتقادات يعني في هذه المسألة، يسبون معاوية على دخلوا في أمور هذه خاطئة. الله عز وجل قد بين أن تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون يوم القيامة عنها. ما تسألوش عنها. حوايج هذه ما يشرع تدخل في متاهات، واللي يسب معاوية وقاتل علي. هاي السيدة عائشة كانت مع معاوية في القتال، اجتهدوا في مقتل عثمان. علي رأى بأن الذين قتلوا عثمان في المدينة كل يقتلهم تصرى فتنة كبيرة. معاوية اجتهد قال: وقد جعلنا لوليه سلطان فلا يسرف في القتل، فقال: أنا وليه وأنا راح ناخذ بالقصاص. واجتهد الصحابة يعني واختلفوا، ورب سماهم مؤمنين، وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، بقوا في دائرة الإيمان، فإن بغت إحداهما. والعلماء قالوا الفئة الثانية التي خرجت على علي هي الفئة الباغية، وهذا أمرهم إلى الله عز وجل، ونحن نعتقد أنهم صحابة وأنهم مكرمون. فنحن أهل السنة والجماعة كيف نتعامل مع هذا اليوم؟ نصوم يوم 9 والعاشر، أو نصوم العاشر والحادي عشر، أو نصومهما في يعني زيادة خير حتى نخالف أهل يعني اليهود والنصارى في نصوم يوم واحد.
واحنا اعتقادنا هذا، ما نديروا بدع، ما نديروا ضلالات، ما ننظموا، ما نجهدوا انفسنا، ما شيء. هكذا عقيدة أهل السنة والجماعة، ونحن نحب ونوالي آل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة الكرام، نسأل الله أن يوفقنا لصيام هذا اليوم إنه ذلك والقادر عليه. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم من كل ذنب عظيم، وإلى لقاء آخر، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
أو مبارك سماه رسول الله صلى الله عليه وسلم شهر الله المحرم، وأضافه إلى الله تشريفا وتعظيما. وهو أيها الإخوة الكرام أحد الأشهر الحرم التي قال الله عز وجل عنها في سورة التوبة: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم إنه نداء يوقظ الضمير، لأن الظلم يبدأ من النفس قبل أن يقع على الناس، ويبدأ بمعصية صغيرة ثم يكبر حتى يصير طغيانا يفسد القلوب والأمم. وفي هذا الشهر العظيم يوم من أيام الله الخالدة، يوم يسمى بعاشوراء، تذكير للأمة بمشهد من مشاهد الصراع الدائم بين الحق والباطل، بين الإيمان والطغيان، بين المستضعفين الذين يذلون بالله عز وجل وبين المتجبرين الذين يخيل إليهم أن الأرض كلها ملكهم. هناك أيها الإخوة الكرام حيث يقف فرعون بقوته وجبروته وجنوده، وهنا حيث يقف موسى عليه السلام ومن معه وهم قوم مستضعفون لا يملكون عدة ولا عتادا. ثم تأتي اللحظة الفاصلة، البحر أمامهم والعدو خلفهم والأسباب كلها في نظر البشر قد انقضت، فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. فتخرج من قلب النبوة كلمة تهزم اليأس وتغرس اليقين، قال كلا إن معي ربي سيهدين. إنها كلمة اليقين أيها الإخوة الكرام حين تتنزل على القلوب، وهي كلمة الإيمان حين تنقطع الأسباب، وكلمة الثقة بالله حين يرى الناس أو لا يرى الناس إلا الهلاك. ثم يتحرك قدر الله عز وجل فينفلق البحر وينجو أهل الإيمان ويغرق أهل الطغيان، وتبقى السنة الإلهية تتردد في آفاق التاريخ: فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين. أيها المسلمون، إن عاشوراء تعلمنا أن الباطل قد ينتفخ حتى يظنه الناس أنه لا يقهر، وقد يعلو حتى يظنه الناس لا يزول، ولكن الله عز وجل يتركه حتى يبلغ مداه ثم يأخذه أخذ عزيز مقتدر. قال ربنا عز وجل: ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله ليملي للظالم، أي يمهله، إن الله ليملي للظالم فإذا أخذه لم يفلته. رواه البخاري. عباد الله، إن من أصول هذا الدين العظيم محاربة الظلم بجميع صوره وأشكاله، لأن الظلم عدوان على حق الله وعدوان كذلك على حق العباد، وهو سبب لخراب الأمم وزوال النعم وحلول النقم. وإن الظلم يبدأ بمعصية صغيرة ثم يتسع حتى يفسد القلوب والمجتمعات ويهلك الأمم بأجمعها. الأمم تهلك حين تستمرئ الظلم وترضى به وتسكت عنه. وإن المتأمل في أحوال الناس اليوم يرى صورا متعددة من الظلم، فقد أصبحنا نستهين بالمظالم ولا ندري أننا نحمل على ظهورنا أثقالا من الحقوق سنقف يوما بين يدي الله عز وجل يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. عباد الله، إن من أعظم ما يردع عن الظلم، إن من أعظم ما يردع قلب المؤمن أو قلب الإنسان عن الظلم ويكسر سطوته في النفوس تذكر عاقبته الوخيمة في الدنيا قبل الآخرة، فإن الله يمهل ولا يهمل، وقد جعل في مضارع الظالمين عبرة للمعتبرين
وآية للمتفكرين، فكم من جبار ملأ الدنيا يعني صحبا وسلطانا ثم أصبح خبرا بعد حين. كم من متكبر ظن أنه أو أن أحدا لا يقدر عليه، فإذا به رهينة عمله أسير ظلمه، قد أحاطت به دعوات المظلومين من حيث لا يشعر. فطوبى لمن لقي الله، فطوبى لمن لقي الله وليس لأحد عنده مظلمة، وويل ثم ويل لمن جاء يوم القيامة وقد أثقلته حقوق العباد، فإن المفلس يومئذ من يأتي بحسنات أمثال الجبال ثم يؤخذ منه للمظلومين حتى لا يبقى منه شيء. هذا هو المفلس. أيها المؤمنون، ومن أعظم ما تكشفه عاشوراء لنا أن النصر لا يولد من القوة وحدها. اليوم نحن مع القضية الفلسطينية بحاجة إلى هذه المعاني أيها الأخوة الكرام في نفوسنا. قلنا إن من أعظم ما تكشفه عاشوراء أن النصر لا يولد من القوة وحدها، وإنما يولد من الصبر والثبات واليقين وكمال التقوى. لذلك قال موسى عليه السلام لقومه: استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده المتقين. إنها كلمات قليلة لكنها تبني أمة وتصنع رجالا، وتربط الأرض بالسماء والضعف بالقوة والابتلاء بالنصر. ومن هنا فإن عاشوراء ليس يوم حزن ويأس، بل هو يوم أمل وبناء وثقة بالله ودعاء، يوم يعلن أن الفرج قد يخرج من قلة الشدة، أو أن الفرج يخرج من رحم الشدة، وأن المنحة قد تولد من رحم المحنة، وأن الله عز وجل إذا وعد لا يخلف. قال سبحانه وتعالى: كتب الله لأغلبن أنا ورسلي. وقال جل شأنه في شأنه جل وعلا: حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا. أيها المؤمنون، إن النصر لا ينال بالأمان وإنما بالإيمان الصادق والصبر والاستعانة بالله والثبات على الحق. وما أحوج الأمة اليوم إلى أن تستحضر هذا المعنى العظيم، معنى الثقة بالله وحسن الظن بوعده وعدم الاستسلام لليأس مهما اشتدت المحن وتعاظمت الفتن. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه وتجدوه غفورا رحيما. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على المصطفى وعلى آله وعلى من اكتفى، ثم أما بعد. أيها الأحبة الكرام، فإن عاشوراء يوم شكر قبل أن يكون يوم صوم، يوم تتذكر فيه البشرية المؤمنة نعمة النجاة من الطغيان. لما قدم النبي صلى الله عليه وسلم فرأى اليهود يصومون يوم عاشوراء فقال: ما هذا؟ قالوا: هذا يوم صالح، هذا يوم نجى الله فيه بني إسرائيل من عدوهم فصامه موسى. قال نبينا صلى الله عليه وسلم: أنا أحق بموسى منكم فصامه وأمر بصيامه. رواه البخاري. عباد الله، لقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يتحرى صيام عاشوراء كما قال ابن عباس رضي الله عنهما: ما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتحرى صيام يوم فضله على غيره إلا هذا اليوم، أي يوم عاشوراء. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: صيام يوم عاشوراء أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبلها. رواه البخاري. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم. وكان من هديه صلى الله عليه وسلم، وهذه عقيدتنا عقيدة ولاء البراء، أن يخالف اليهود والنصارى، فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: لئن بقيت إلى عام يعني مقبل لأصومن التاسع، أي التاسعة والعاشر. فالسنة أيها الإخوة الكرام، سنة أهل السنة والجماعة أن نصوم التاسعة والعاشر، ونصوم العاشر والحادي عشر، أو نصومهم كلاهما. أيها الإخوة الكرام، إني داع فأمنوا. اللهم اهدنا فيمن هديت،
وعافنا فيمن عافيت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تبارك ربنا وتعاليت. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، واجعل الآخرة هي دارنا وقرارنا يا رب العالمين. اللهم ارحم موتانا واشف مرضانا وتجاوز اللهم عن خطايانا. اللهم انصر اخواننا المستضعفين في كل مكان، اللهم انصر اخواننا المستضعفين في غزه وكلهم معينا يا رب العالمين. اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الاولين وفي الاخرين. عباد الله، ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. فستذكرون ما اقول لكم وافوض امري الله، ان الله بصير بالعباد. واقم الصلاه. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله. سمع الله لمن حمده. الله. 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 الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد
الله